ما يجوزوك من عندهم؟ ها بدك تتجوز من عندنا من سوريا؟ حلمي يتجوز من عندهم. ليك انت ب live من اللايفات حكيت انك مدريدي. والله انا خليني افسر لك. ايه لا، اوعى تكون مو مدريدي. لا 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 لا، مدريدي للعظم، بس لا افسر لك السبب. السبب انه انا متاثر بكريستيانو. الله عليك. لانه انسان مؤثر وانسان عنده قصه، وانا سبق وحكيت انه انا يقبرني الله. لك شو عيق؟ شيلنا من كريستيانو، جايك انا جاي. رقم واحد، بتعرف شو رقم واحد؟ لانه دائما انت top 1 على راديو الرابعة. يقبرني دائما ربك. اول باول. يقبرني ربك. جو Award، لما اخذت الجائزه، امي بتحكي لي طلع هالشاب ما احلى، سوري من عنا، okay؟ فبحكي لها ايه سوري من عنا، قالت لي لا لا من عنا من عنا، قلت لها شو من عنا؟ قالت لي من عنا من حماه، قلت لها يا امي اسمه الشامي، كيف بده يكون من حماه؟ لو حمي كان الحموي كان اسمه، لا بتحكي لي لا، بدها تصدق. هلا ثبت لي انك شامي معلم. شامي ميداني ويقبرني ربك يا خالته. ليك الكل عم ينسب الشامي لإله، يعني نحن بحماة عم نقول الشامي، بسوريا كلياتها مثلا، بلبنان صاروا ينسبوك، مصر، بالاردن، فلسطين، في سر، في سر عبود، شو السر؟ السر والله اني بشبههم كلهم. انا بحس اكيد انا سوري، انا شامي، بس سوري هذا الاهم. هي موضوع المناطقيه بدنا نطلع منه. والاهم من ذلك انه انا جزء كثير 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 كبير مني بحسه لبناني، لاني انا عايش بيناتهم، وان اهلي وناسي وفريق عملي وحياتي ورفقاتي وكل شيء. فهي هذا الانتماء لبلاد الشام، لموضوع فلسطين واردن وسوريا ولبنان وكلهم. يمكن لهيك هذا التشارك بالهوية خلاني اعمل علاقة وديه مع الجميع يعني. حلو كثير، بس ما يجوزوك من عندهم؟ ها بدك تتجوز من عندنا من سوريا؟ حلمي يتجوز من عندهم. قوية هي، هي قوية.